السلام عليكم ورحمة الله. تكمل أقوى تشكيلة للمنتخب المغربي في مركزيه في كأس إفريقيا، اللي ممكن تكون هاد التشكيلة اللي تقدر تكون نموذجية بطبيعة الحال في مركز خط الدفاع ومركز خط الهجوم. نبداو بعيسى ديوب اللي كيلعب في البطولة الإنجليزية، بدل الفريق ديالو في هاد الموسم الصيفي. حنا اليوم كنعيشو 28/8 بطبيعة الحال. الانتقالات كنظن يوم الثلاثاء عاد سارية بطبيعة الحال. عيسى ديوب قدر يبدل الأجواء، كان فولهام الإنجليزي ما كانتش كتعتمد عليه كتير. الآن بدلو، غنشوفو هاد الفرقة كنظن كتعتمد عليه كتير. اذا غنمشيو بطبيعه الحال الان شادي رياض، كنظن التالي المشوار ديالو. كنظن عبد الحميد ايت بودلال اللي كيلعب في ريال الفرنسي حاليا وممكن نشوفوه في كريستال بالاس الانجليزي. عبد الحميد ايت بودلال من العناصر اللي ماجي مستقبل كبير للمنتخب الوطني المغربي. يقدر يكون هو ثنائي عبد الحميد ايت بودلال. اصابه اكرت بزاف مع ديوب بطبيعه الحال. شوفوا الثنائيه في كاس افريقيا شي حاجه جميله. مشيو عند اشرف حكيمي اللي خصو يطلع معنا شي شويه المستوى. لاعب نادي باريس سان جيرمان الفرنسي. كيبقى يبقى من العناصر الجيدة صراحة داخل المنتخب الوطني المغربي بطبيعة الحال. غنمشيو للظهير الأيسر المزراوي لاعب نادي مانشستر يونايتد الإنجليزي، اللي كيبقى من العناصر الرائعة والكبيرة صراحة داخل النخبة الوطنية. هادشي لا شك فيه ولا جدال ولا نقاش بطبيعة الحال. المزراوي كيبقى لاعب رائع، لاعب كبير اللي أثبت راه بطبيعة الحال الاسم ديالو والمستوى ديالو بطبيعة الحال لا نقاش في ذلك ولا جدال. المزراوي كيبقى من العناصر الممتازة والرائعة صراحة داخل المنتخب الوطني المغربي. في خط الهجوم دا ابراهيم دياز اللي كيلعب في نادي الريال مدريد الاسباني، اللي مورينيو ما لعبوش المقابله الاولى من اسبانيا، وكان المقابله الثانيه تاع طابع الدقيق امام الريال في الصدال. المقابله عرفت فوز ريال مدريد ب4-1 بطبيعه الحال. وغنشوفوا مقابله يوم الاحد امام مالاغا واش حيلعب ابراهيم دياز كاساسي او لا. ما يلعبش بطبيعة الحال. إذا إبراهيم دياز كيبقى من العناصر الرائعة والجيدة صراحة داخل المنتخب الوطني المغربي. كيبقى من اللاعبين الكبار داخل النخبة الوطنية، هادشي لا شك فيه ولا جدال. بطبيعة الحال إبراهيم دياز كيبقى من العناصر الممتازة والرائعة والرنانة بطبيعة الحال. غنمشيو عند اللاعب عبد الصمد الزلزولي لاعب ريال بيتيز الإسباني، هذا كيبقى من اللاعبين الجيدين داخل النخبة الوطنية، لا شك فيه ولا جدال ولا نقاش بطبيعة الحال. وغنمشيو لرأس الحربة اللي ممكن يكون سفيان الرحيمي لاعب نادي العين الإماراتي، حتى هو لاعب متحرك، لاعب ممكن يدبر لك بزاف ديال الحوايج بطبيعة الحال. لاعب سفيان الرحيمي اللي كيبقى من العناصر الجيدة اللي ممكن تكون داخل المنتخب الوطني المغربي. لاعب جيد، لاعب بإمكانيات اللي هي رائعة صراحة. لاعب اللي هي لاعب اللي ممكن يكون صراحة اللاعب اللي ممكن يكون من العناصر الممتازة والرائعة والرنانة والجيدة صراحة. هادشي اللي كاين. شكرا لكم وإلى اللقاء.